انت متخيل يا عزيزي ان المصريين زمان كانوا بيكسروا اي قهوة بيشوفوها قدامهم، لدرجة انهم موتوا واحد بسبب انه كان بيشرب قهوة. لما القهوة بدأت تنتشر في مصر بين الطلاب واللي كانوا بيشربوها علشان يسهروا ويذاكروا، مع الوقت عدد كبير بقى بيشربها، وكانت بالنسبة للناس المشروب السحري اللي بيساعدهم على التركيز والسهر والانتباه. في أوائل القرن الثمنتاشر خرجت فتوى من الشيخ علي أحمد السنباطي بتحريم شرب القهوة، وقال لك يا عزيزي لأنها بتأثر على العقل. ومن بعدها والشرطة بقت بتسجن أي حد بتلاقيه بيشرب قهوة، لدرجة إن الأهالي في مصر بقوا بيهجموا على القهاوي وبيكسروها، ووصلت بيهم إنهم يقتلوا واحد من محبين القهوة وقتها وسموه شهيد البن، وعملوا له صوان وعزا وبدأوا يوزعوا على روحه قهوة من غير سكر، وده كان سبب انتشار عادة القهوة السادة في العزا. الموضوع كبر لدرجة انه وصل للسلطان العثماني، وفورا أمر بخلع الشيخ اللي طلع الفتوى دي وعين شيخ تاني مكانه واللي أصدر فتوى بجواز شرب القهوة. وبس كده، سلام.